السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو عندي واحد المشكل في هاد الطوموبيل، ان ال vitesse ما كيبغيش يدوز قاصح، لا première لا deuxième لا marche arrière. دابا فاش كتكون ساكته كيدوز عادي. هادي بعدا داسيا 2014، يعني المشكل عندها في l'embrayage كيكون قاصح. وهاد المشكلة راه فاش كتبقى تعيا البومبا ديال l'embrayage راه كيدير هاد المشكل. هادي ماشي câblée، هاد الداسيا هادي، هاد الموتور ماشي كابل، وراه كاينه في الرونو، في الميغان، في الكليو، في الداسيا، كاع اللي فيهم هاد ال système الجديد ديال البومبا ديال l'embrayage بالزيت كيوقع هاد المشكل، كيكون عندك قاصح. ها نشوفو غادي نديماريو، وراه غتجاوزت هاد المشكل وعاود وقعت فيه. انا ديمارينا، هنا هنبرك على l'embrayage la frein وال première ما كيبغيش يدوزها، ها ما بغاش يدوز ال première، قاصح قاصح بزاف. deuxième تا هو قاصح، يعني كنضطر اني نسكت ونقلع ب deuxième. هذه هي باش يمكن يعني l'embrayage طايح بحال قلتي رطب رطب وتا الحد خاصو يكون قاصح. هذاك هذا المشكل كيتجاوزوه صحاب الطاكسيات، كيطرا لهم حيت هما ديما في la circulation في وسط المدينة وكيديروا ليه ستورانكا. انا غادي نسكت وغادي نوريكم فين غادي تطلعوا l'embrayage. بهاد السورانكا هي باش غادي تطلع l'embrayage. غادي تحل هاد القرعة وها البومبا كاينه هنا، بلاتي نحيد هاد الفلتر وغادي تعمر هادي وغادي هادي الا وقع لك شي مشكل في الطريق ولا في شي حاجة. وقبل من ذلك راه كاين واحد ال clapet كدار ليها، كنديروا واحد ال clapet بحال هادي كنديروها هنا. انا نحيد الفلتر باش يبان مزيان. انا غادي نحيدو هاد الفلتر، كاين فيها واحد ال boulon هنا. ديال 10 نحيدو هاد ال circlips وغنجيب واحد الطرنيبيت نحيدو الفلتر كاين هنا. نحيدو هنا الفلتر، يعني راه ساهل تحيد هاد الفلتر. هكاك ها هي البومبا ديال الزيت ديال l'embrayage هي هادي. وكنت déjà داير لنا وداير واحد ال clapet، ولكن واقيلا هاد ال clapet راه ماتت. هاد ال clapet كتدي هي اللي كتخلي الزيت مبريسي على البومبا. دابا غادي نحلو هنا وندفعو الزيت من هنا. نحلو هادي ونبدلو هاد ال clapet كاع. هادي هي ال clapet. ال clapet راه فيها واحد la flèche كتدي وما كتردش، كنجربوها نصوتو فيها، نصوتو من هنا كيدوز، وإذا صوتنا من هنا خاصها تكون مكوانسي الريح ما يدوش. يعني انا غنبدل هاد ال clapet، راه تما نشوفو المشكل اللي كاين. غنحلو هاد ال clapet بعدا. هذا هو ال tuyau ديال الزيت خارج من القرعة ديال زيت ال frein وكيمص وكتمص البومبا ديال زيت l'embrayage البومبا، وغادي باش يدفع لنا هاد ال circulation غادية حتى لهنايا. هي واحد البومبا اخرى، هي حتى هي اللي كتدفع حتى هي الزيت l'embrayage، هي هادي حتى هي ممكن تعيا ممكن دير، ولكن حنا غادي نشوفو بعدا ياك ماشي غير من البومبا ديال l'embrayage، ونديرو لها داكشي، نبدلو هاد ال clapet ونشوفو. وراه كيطلع l'embrayage ولكن كيعاود يهبط. انا طلعت اخر مرة ضربت بها واحد 15 يوم عاود هبط. فاش جربت ال clapet لقيتها كترد الريح، ودابا شريتها باش نبدلها. كتعمر الزيت من هنا و كتبريسيه هنايا. هي هادي تنعمرو الزيت. وكتبريسيه كتورك عليه بهادي. ولكن ضروري خاص شي واحد يبومبي، يعني غادي توقف الفيديو قبل ما غاديش نبومبي. غادي نحل بعد هاد ال clapet نحيدها، هاد ال clapet اللي عيانه نحيدوها. ونبدلوها بالجديده، عاد نديرو ديك البومبي. هاد ال clapet راه كتطحن حتى المازوت الا عندك مشكل في المازوت. ها هي كاينه هنا راكبه في الخيوط ديال المازوت باش ما يبقاش يرجع المازوت. ها هي بدلنا هاد الكلابيه وفصلنا في هادي، راه كترد واحد شوية النفس، كترد النفس تصوت فيها من هنا كدوز، ولكن فاش تصوت فيها من هنا ما خصهاش تدوز حيت هاد la flèche كاين هنا. فصلت فيها انا هنايا دوزت صافي، يعني هادي ماتت. وانا نديرو هاد الجديدة هادي. دابا غادي نديرو هذيك الطريقة ديال نديماري الطوموبيل، وغادي نديرو السورانكا نعمرها بالزيت راه déjà عامرة، وغادي ندفعو مزيان بواحد la force حتى كيطلع l'embrayage، كيبقى واحد يبومبي لهيه وواحد اخر كيدفع حتى كيطلع l'embrayage. وديك الساعة كنعاودو نردو هادي، هنا ها هي صافي، وكتزيرو بشي كوليه. ولكن الزيار كيكون غير هنا فين كاين la pression بين هادي والبومبا ديال l'embrayage. دابا غادي تمشي démarrer وبقى تبومبي. انا راه غادي ندفع بالسورانكا، غندفع بهادي حتى يطلع l'embrayage. فاش يطلع قولها ليا. من بعد ما بومبي، من بعد ما بومبينا، حيت ما غاديش نصور جوج يدين ونشد بهادي. من بعد ما بومبينا ودفعنا بالسورانكا، الوقت فاش كتبومبي خاصك تدفع مزيان ب la pression، تشد بواحد ليد وتدفع بالسورانكا بواحد ليد. ودابا غادي نمشيو نجربو ال vitesse واش رطب ولا لا. انا غادي نجربو ال vitesse دابا، ها هي première دازت. نشوفو ال deuxième، ها هي ال deuxième، ها هي دابا ولات رطبه، ها هما زعما démarrer كلشي كيدوز. وهذه هي الطريقة باش غير dépanner راسك بعدا الا حصلتي ولا كان عندك مع كتبغي تعرف شنو بعدا كاين، ولا dépanner راسك، ولا ريتا ما تسالي الطوموبيل باش تخليها عند المعلم. هذه هي الطريقة. دابا غادي نردو هذه لهنايا. ها هي دابا ردينا ال clapet ديالنا، ال clapet، ومنها للزيت، منها البومبا ديال الزيت. هذه هي الطريقة الاخوان. وهنا قلنا راه ممكن تبيرجي الزيت من هنا، ما تعرف تكون شي زيت موسخ ولا شي حاجة في هاد اللعيبة هادي. في هاد البومبا حتى هي كتحيد لها واحد ال circlips، ها هو هنا كيبان، ما عرفتش يبان ولا ما يبانش، ها هو كيبيري، ها كنقيسو بصبعي. كتجبد هذاك ال circlips وكتبيرجي وكتجبد هادي اللور لهكا اليمين ديالي انا، وكتبومبي، وراه كيبان لك حتى البومبا الا كانت عيانه واش كتصيفط الزيت مزيان ولا لا. الا كتبومبي وما كتخرج الزيت من هنا من هاد باش توصل ل boîte à vitesses، هي هادي اللي كتدفع ل boîte à vitesses هنايا، هي اليسار هو جهة الموتور الكبير. الا ما كتدفعش، الا حيدتي هذيك وكتضرب وكتدفع وما كتفونكسيونيش، ما كتخرجش الزيت بقوه، تعرف واش البومبا ديال l'embrayage ماتت، يعني خاصها تبدل. دعونا بشي commentaire ولا شي تعليق ولا شي like. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.